السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نكملوا الدرس ديالنا إن شاء الله. اليوم غادي نمشيو إن شاء الله للمقهى وغادي نتعرفوا على بعض الكلمات اللي نحتاجوهم بالفرنسية في المقهى. فمرحبا بكم ونبداو الدرس ديالنا إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الدرس الجديد كما قلنا الآن غادي نبداو الدرس ديالنا في المقهى، يعني في المقهى ولا او كافي. اليوم غادي نمشيو نشربوا ان شاء الله قهوه وغادي نتعلموا كلمات. هذه الكلمات هما اللي كنحتاجوهم الاكثريه نتعرفوا عليهم. مثلا كاين نادي اللي كيقولوا له الكارسون، هو ماشي كلمه كارسون. نادي هو ستان سيرفور، سيرفور. عندنا طاوله، طابل، لا طابل، طاوله. كرسي، شاز. عندنا الفنجان، لاطاس. عندنا كأس زجاجي، كأس. كوب اون فير ولا نقولو لو فير، كوب اون فير. عندنا المعصرة ديال القهوة اللي كيقولوا لها بريس أغروم، كاين اللي كيقولها غير بريس أغروم. عندنا عصير فواكه، جو دو فروي. وعندنا المثلجات اللي هما لي كريم كلاصي. وعندنا المشروبات اللي هما لي بواسون. ودابا غادي ندخلوا في محادثة ما بين زبون ونادي ونتعلموا كلمات أخرى. بسم الله الرحمن الرحيم. نبداو اليوم المحادثة ديالنا. فمن كيجي داخل، نجيو داخل القهوة كيستقلك النادي وكيقول لك أهلا بزبوننا الكريم، أهلا بزبوننا الكريم. هنا باش غادي نقولوها بالفرنسي كنقولو بونجور شير كليون. Bonjour, cher client. الزبون هو الكليون. ثانيا غادي حنا نردو عليه هاد التحية، كنقولو له أهلا بك أيها النادي، أهلا بك أيها النادي. غادي نقولوها بالفرنسي بونجور سيرفور، بونجور سيرفور، بونجور سيرفور. كيسولنا هو هل تريد طلبك المعتاد؟ يعني هذا زبون ديالهم كيعرفو واش كيفطر. كنقولوها بالفرنسي كنقولو voulez-vous, vous voulez votre demande votre demande régulier. Voilà, régulier.
régulier المعتاد régulier c'est la demande régulière كنجاوبوه نعم فنجان قهوة سوداء لا تنسى الماء يعني هذه هو ديما كيشرب قهوة سوداء ومعها الماء oui une tasse de café noir et n'oubliez pas l'eau. Voilà. N'oubliez pas l'eau. كيقول هو حاضر سآتيك بالجرائد أو الصحف. حاضر لأن ديما كيعطيو الزبون يعطيولو الجرائد. حاضر سآتيك بالصحف. يعني كيتهلاو في لي كليون ديالهم. هنايا كنقولو فرنسية داكوغ je vous porte je vous apporte les journaux les journaux. كيقول له هو كيرد عليه أنا هناك جانب النافذة يعني أنا اختار بلاصتو. أنا هناك بجانب النافذة. نقولوها فرونسي je suis là وكنشيرو للبلاصة كنقولو je suis là. هنايا هادي لا خصها تكون apostrophe. là près de la fenêtre. près de la fenêtre. avec un chapeau. près de la fenêtre. كيقول لك النادل تفضل. هنا راه جاب لك تفضل إنها جرائد هذا الصباح. إنها جرائد هذا الصباح. إلا بغينا نقولوها فرونسي كنقولو فوالا c'est les journaux. c'est les journaux
de ce matin. De ce نجي هنايا غنديروها هنايا de ce matin. De ce matin. Alors هنايا غادي الزبون غادي يطلب حاجة أخرى. اش بغا؟ قالو يدير قالو شكرا، ديما شكرا، شكرا، أريد عصير موز قبل القهوة. حنا كنعطيكم بعض الكلمات اللي واخا ما يستعملوهمش ولا تردد فيهم باش نتعلموهم، كما عصير الموز، كما يعني يقدر هو يطلب غير قهوة، وإنما حنا زدنا هذا العصير وغادي نزيدو حوايج أخرى باش نتعلموهم. غادي نقول لهم بالفرنسي، غادي نقول له ميرسي، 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 je veux du jus de banane, avant de banane avant le café. Le café. وغادي نكملو بعد لا نمسحو السبورة. من قال له لو جو، النادر عرض عليه قال له لدينا فطور، لأن بعض المقاهي كدير فطور ديال الصباح، لدينا فطور الصباح، خاص، صباح خاص، يعني درنا غير هاد اليوم خاص. Alors بالفرنسي اش غادي نقولو له؟ غادي نقولو nous avons un petit déjeuner. الفطور هو، حنا نتعلموا الكلمة الأخرى petit déjeuner. Un petit déjeuner spécial خاص، spécial ce matin. alors كيقول كيجاوبو كيقول له لقد أخذت فطوري، يعني فطرت أنا الصباح، لقد أخذت فطوري، ولكني أشعر بالعطش. ولكني، حنا باش نتعلمو كلمة تعاودك العطش، ولكني أشعر بالعطش. غادي يقول له j'ai pris mon petit déjeuner
petit déjeuner, déjeuner. Mon petit déjeuner avec R, j'ai oublié, je m'excuse. Déjeuner. Mon petit mais j'ai soif. أنا عطشان. J'ai soif. J'ai soif. Alors كيقول له النادي أحضر لك العصير حالا. سأحضر لك العصير بما أنك عطشان. العصير حالا. Alors غادي نقولها بالفرنسي. Je vais te chercher. Je vais te chercher. Cher. Je vais te chercher. Les verbes. Je vais te chercher du jus. Du jus tout de suite. حال. Tout de suite. Tout de suite. Tout de suite. حالا. كيقول له الزبون لا تضع فيه السكر. لا تضع فيه سكر. لا تضع فيه سكر. يعني بغاه بلا سكر. alors كيقول له ne mettez pas. Ne mettez pas. Ne mettez pas de sucre. De sucre dedans. فيه أي dedans. dedans. حتى لا شامبر مثلا نقولوا واحد راه في لا شامبر كنقولوا il est dedans. كيجاوبوا النادي أعلم. يعني كنعرف أعلم أنك لا تحبه حلو. ربما فيه مرض السكر. لا تحبه حلو. كيقول له je sais. أعلم يا je sais. Je sais. Qu'est-ce qu'il sait? Je sais. Tu ne l'aimes pas. Tu ne l'aimes pas. Comment? D'où? يحل. d'où. ها هو جاب له العصا كيقول له هذا هو عصيرك المفضل اللي بغيتو. كنقولها فرونسي. هذا هو voici votre jus préféré. préféré. Voilà, votre jus préféré. نزيدو كلمات اللي باش نستافدو منهم واخا هما مكاينش في القهوة.
كيقول له النبي إنه صباح جميل بإشراقة الشمس. يعني السما صاحية يعني صباحية جميلة. alors كيقول له ستان c'est une لأن c'est la matinée c'est une belle c'est une belle matinée c'est une belle matinée avec du soleil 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 كتكتب OLEIL soleil. alors باش غادي يجاوبو كيقول له إنه فصل الصيف معروف إنه فصل الصيف واش فيه حرارة وبحر إلا بغيت تمشي تبحر. alors كيقول له c'est l'été c'est l'été c'est l'été هو الصيف وشنو فيه لا chaleur la chaleur la chaleur et la mer et la mer بغيت تبحر اللي ما بايناش نعاودولها. et la mer ما نديرولهاش او لأن إلا درت معها الأو غتولي لنا الأم ديالنا. alors كيقول له ها هو دابا جاب له القهوة هذه هي قهوتك مشى معها وزجاجة الماء المعدني وزجاجة الماء المعدني غادي نقولوها بالفرنسي ceci يعني هذه ceci est votre café et votre café et une bouteille أنايا ما غاديش تجينا مزيان une نمدو هنايا bouteille une bouteille d'eau minérale alors دوك واش باقي لنا هو جاب له لا كوموند ديالو كيرد عليه الزبون كيقول له شكرا لقد قمت بعملك كيقول له ميرسي
merci. Tu as fait, ou là, vous avez, j'ai carrément, vous avez, fait quoi? Il a fait quoi? Votre travail. Votre travail. Travail. Alors في الآخر ديالو غادي يقول له النادي، غادي يقول له إن كان لك طلب آخر، إن كان لك طلب آخر أنا في الخدمة. أنا في الخدمة. لماذا؟ français, si vous avez, si vous avez, si vous avez une autre demande, une autre demande, حنا كنتعلموا كيفاش نتكلموا، ربما بعض الكلمات مكتوبين مزيان ومغمضين لان الطابلو ما غاديش يسمح لي، وانما ما كنشوفوش الكلمات، كنشوفوا لا برونونساسيون. Si vous avez une autre demande, je suis à votre service. Et moi-même, je serai à votre service. Si vous avez un autre sujet, vous voulez l'aborder, écrivez-moi sur le commentaire et je serai à votre service. شكرا جزيلا لكم والسلام عليكم.